شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أحبتي الكرام، عن أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الناس مفاتيح للخير مغاليق للشر، وإن من الناس مفاتيح للشر مغاليق للخير، فطوبى لمن جعل الله مفاتيح الخير على يديه، وويل لمن جعل الله مفاتيح الشر على يديه. ومن هذه المفاتيح التي نفتخر بها في كل مكان أولئك الرجال الذين بذلوا أنفسهم رخيصة في سبيل الله عز وجل دفاعا عن هذه البلاد المباركة، قدموا الغالي والنفيس من أجل أن يكونوا مفاتيح للخير، ليأمن الناس في البلاد ويأمن العباد، ويقوموا بما أوجب الله عز وجل عليهم من قيامهم بالعبادات والواجبات من صيام وصلاة وطاعات لله تبارك وتعالى. وكانوا مغاليق للشر في وجه أولئك البغاة الذين يريدون بالبلاد شرا وسوءا، فنسأل الله عز وجل أن يثبت أقدامهم، ونبشرهم بما بشر به النبي صلى الله عليه وسلم في آخر الحديث: فطوبى لمن جعل الله مفاتيح الخير على يديه، وطوبى مكان في الجنة جعلكم الله من أهلها، ونحن وإياكم والمسلمين أجمعين. وأسأل الله عز وجل من أراد هذه البلاد وأهلها بشر وسوء وفساد أن يشغله في نفسه، وأن يجعل تدبيره تدميره، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم يا رب يا حي يا قيوم، اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين، ووفق ولاة أمورنا إلى ما فيه صلاح البلاد والعباد، وارزقهم البطانة الصالحة الناصحة. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.